عم طلع عليك يا سلنجو كل ما لولا الكلب دنبو. لعبة بعيونه شو حربه. هلا كان الحكومة عارفة مين تبعها. ذكي. يعني بي طراوة بالموضوع، افتح اذنك وقول طراوة. ايوه يا دوية يا حبيبي، ايوه ايوه. لك ما شايفون كيف عم يدرغلوا لبعض مثل الحساسين؟ حساسين. هيك استفتاء، استغفر الله العظيم يا ربي، ما بدنا نحط حدا بذمتنا، دخيلك يا رب. حب البيت يا عادل امان حكاية بنت قبل شوية قالت حب البيت يا عادل امان، فينا معاك حكاية قبل الأوان. شوف على الجسم يا زلمة، شوف. ولي على حظي، ولي على حظي، يا هيك نسوان.